Bonjour, Aslema, marhaba. Donc, dans cette vidéo, je vais vous montrer comment on peut créer des images avec des effets encre, qui m'a تشوفوا l'affiche هذيا, avec des lumières, avec des encres et aussi qui m'a تشوفوا التصويرة نتاع الطفلة. Donc, on a déjà fait l'effet encre نتاعنا. Donc, أول حاجة شنو باش نعمل؟ Je vais créer un nouveau fichier. Donc, باش نمشي nouveau, باش نعمل affiche. Donc, je vais créer. D'accord? Donc هذه الافيش نتاعي. اول حاجه جو في لي فير باش نمشي نرسم ان ريكتانغل. الريكتانغل نتاعي اللي باش يكون هو لاغيير بلان نتاع التصويره نتاعي. نحطو ان ريكتانغل افيك كولور جون. دونك عندي ديما كي نرسم اي بلي زوتي هذوما ديما عندي في البار دو كنترول هوني يتحلوا لي كنترول نتاعها الكل. سينو نلقاو هوني في لي بروبريتي نتاعنا لي دوني. دونك كان اني نحب نبدل الكولور من هوني دونك نبدل بار ديفو من هوني، ونجم نبدل الكولور نتاعي من هوني بار ديفو. داكوغ. دونك شنو باش نعمل توا؟ جو في كريي لي فيلم تاع الضوء في الوسط. دونك باش نمشي هوني او نيفو دو كالك، جو في كريي ان نوفو كالك. عندنا ديما البلوس هذيا تعمل لي ان نوفو دو كالك فيد. داكوغ. دونك عملت كالك جديد فيد باش نمشي نرسم فيه، نحط فيه الضوء بالبلون في الوسط. دونك باش نرسمو بلوتي دو بانسو اللي نلقاوها من هوني في البار دوتي. دونك باش نشوف التاي دو ليبيسور نتاعي. ليبيسور باش نحطو في الوسط هكايا، دونك 5000 باهي. الدوغتي ديما زيرو، والأوباسيتي باش نحطها أقل من 50، نجم نحطها 40، نجم نحطها جو في ميتر à 41 باغ إكزومبل. داكوغ. كي أقل من 50 حسيت نحطوها. دونك هوني في الكولور، هو نيفو دو كولور نعمل كليك هوني، نمشي نبدل نحطو أبيض. داكوغ. نعمل أوكي كليك. ديما نثبت إلي أني في الكالك نيميرو 1، نجي في الوسط هوني نعمل كليك كليك. نستنى شوية يظهر لي باغ ديفو، جوست يعمل ان بو دو روتار. فوالا. دونك نجم نزيد في ليفي دو لوميير جوست نزيد ضربة هاكا طاب واحدة أخرى. سي بون هكايا الريزلتا سي بون. نرجع لوتي دو سيليكسيون. توا باش نمشي نجيب ليماج نتاع الطفلة الموديل اللي باش نستعملوه. دونك باغ ديفو باش نجي نغليسيها هوني في وسط الخدمة نتاعي. دونك كي نحب ديما نغليسي نجيب تصويرة، ديما نحل التصويرة نتاعي نهزها نمشي بها للفيشي، ما نسيبش يدي على السوغي ونجيبها في الوسط. دونك باغ ديفو كيما قاعدين نشوفها مال دو كوبي. دونك هذه باش نفسخها. دونك توا باش نتحكم في التاي نتاع هذايا. ديما عندنا في الفوتوشوب كنترول تي باش نبدل بيه لي تاي. كي نحب اني نحافظ على ديمونسيون كلهم يمشيو مع بعضهم الكل، ديما نقعد نازل على شيفت ونجبد هكايا التصويره نتاعي. داكوغ. دونك باغ ديفو باش نحطها هوني في الوسط. دونك باش نعمل اونطري من بعدها. جو في زومي اون افون باش نعمل كنترول بلس باش نعمل زوم بلس. دونك كيما قاعدين تشوفوا عملت هكا الريفلي نتاع الضوء شويه وراها. دونك توا باش نستحق بور كريي لي في انكر في وسط في وسط الموديل نتاعنا هذايا. دونك عندي تصويره باش نعمل بها سيليكسيون. دونك عندي التصويره هذه هي اللي باش نعمل بها سيليكسيون بور كريي لي في انكر اللي ملوطه. دونك باش نهزها غليساج على التصويره نتاعي. دونك جاتني صغيره هوني. دونك باغ ديفو كنترول تي نتحكم في التايم تاعها. دونك جيست باش نكبرها كي تشوفوها فلو شويه، ما هي مش فلو من بعد نتحكم فيها. دونك باغ ديفو بلس. اني هكا عجبتني لي في انكور باش يتعمل في الموديل من لوطا في البول نتاعها. دونك علاش جبت اني هذايا؟ خاطر هي باش نعمل بها لي في نتاع لونكر، تدير باش نسيليكسيوني بها. نحب نعمل سيليكسيون اللي باش تفسخ لي اللي موجودين هوني الكل في التصويره نتاعي. دونك كيفاش نعمل سيليكسيون بها؟ نرجع للكالك نتاعها، نكليك هوني في الوسط، نقعد نازل على الكنترول، تطلع لي اليد الصغيره هذيك بتاع السيليكسيون، نعمل كليك في وسطها. شوفوا الناس الكل كيفاش ولات عندي ولا لي الكالك نتاعي دو سيليكسيوني الكل. دونك توا باش نمشي نحيلو العين هذه باش نولي نشوف البول نتاع الموديل نتاعي باش شنوا باش نفسخ بالضبط. دونك اي حاجه باش نفسخها من السيليكسيون هذه باش يتفسخ ديريكتومون من البارتي اللي سيليكسيوني كهو. دونك ما يتفسخش من البارتي اللي ما سيليكسيوني اللي هي هون. دونك ليطاب اللي من بعدها باش نمشي للكالك نيميرو 2، نعمل كليك على الكالك نيميرو 2، ناخو القوم تاعي. يعني توا باش نفسخ الزايد من الموديل. دونك لازمني باغ ديفو نكون عامله سيليكسيون للكالك اللي باش نفسخ منه. دونك نبدا نفسخ بشوي بشوي. شفنا حتى كان نعدي القوم الفوق ما يتفسخش، خاطر يتفسخ كان الحاجه سيليكسيوني. دونك باغ ديفو فسختهم الكل. نرجعو تيت سيليكسيون. توا نعمل كنترول دي. كنترول دي تنحيلي سيليكسيون، تعملي دي سيليكسيون. كنترول دي. فوالا. توا تحصلت على التصويره نتاعي، ولات هكايا التصويره دو فاسون اون ديغي انكر هابط من التصويره نتاع الموديل نتاعي.
توا حاجتي بالتصويرة متاع لونكخ، لونكخ هذايا اللي باش نجيبو نحطو وراء الموديل وباش نكبرو، دونك كونترول تي كالعادة بور شونجي لا تاي، دونك باش نكبر شوية، دونك شيفت ونقعد ننزل شوية، دونك هكايا باش نحطو توا في لومبلاسمون كالك وراء التصويرة متاعي، دونك باغ ديفو نقليسيه وراء التصويرة، باش نزيد نكبر فيه شوية باش يبدالي ظاهر أكثر، دونك يعني كيما قاعدين تشوفوا نحب ما عجبنيش ولا معناها تنجموا تحافظوا على كولور نوار يقعد كيما الكولور جبتو، كيما تنجم افيك فوتوشوب تنجم تبدل لي كولور نتاع التصويره نتاعك، كيفاش نجم نبدلها او في افي انكر نعمل دوبل كليك على الكالك نتاعي هكا باليسار، دونك نعمل افيك غوش دوبل كليك تحلي ستيل دو كالك هوني، عندي ستيل انكروستاسيون كولور هذيا اللي هي تبدل لي كولور نتاعي، كيما قاعدين تشوفوا تبدل لي باغ ديفو في الروج خاطر اني من قبل خدمتها وحتى الغوج، دونك نحب نحط فيغ يتحط لي أي كولور نحطو أني من الباليت هوني، أي دونك أي كولور نحطو من الباليت هوني يتبدل لي، دونك أنا نحبو نحطو في الروج كيما البول متاع كيما البول باش يعطيني إفيه اللي هذايا أونكخ وهذا أونكخ جايين من نفس ال من نفس الإفيه متاع الأونكخ داكوغ، دونك نقولو أوكي، دونك كيما قاعدين تشوفو الكالك متاعي هوني في الكالكات. ولات عندي إيفي انكروستاسيون دو كولور، اخترت الكولور دو روج متاعي باش نكبر هوني ليكريتور، دونك وهكايا نتحصل على تصويرة إيفي أنكر، دونك نستحق جوست une sélection و l'encre متاعي pour créer des encres. Juste je vais créer le mot views tl de notre chaîne, views tl, texte ديما نحط بالoutil du texte، نمشي نعمل كنترول تي كالعادة باش نكبر التكست متاعي، دونك باش نمشي نعطيه كولور، باش نعطيه كولور ديما عندي في البار دو كنترول هوني في البار هوني دو بروبريتي دي كنترول عندي ديما الكاركتير اللي تنجم تبدل بيه ستيل ديكريتور نتاعك، لازمني نعمل لونطري خاطر هوني عاملة قاعدة نبدلها في التاي، دونك باغ ديفو ناخذ هكايا باش نحطو في النوار، نقولو اوكي، فوالا التكست نتاعي، بعد التكست عندي لي ستيل ديكريتور طبعا انشالله نحطولكم في فيديو كيفاش نجوتي دي نوفو ستيل ديكريتور ابارتيغ من الانترنت ونتيليشارجيوهم ونانستاليوهم، سينو عندنا لي ستيل ديكريتور الموجودين عندنا باغ ديفو ولا الحاجات اللي زيدتهم اني باغ لي ستيل اللي زيدتهم اني اللي اني نجم نختار ان ستيل معين من هذوما الكل. انا باش نخليها هكايا جوست بوغ افواغ التكست نتاعنا. Donc وهكايا نوصلوا لآخر الفيديو. Si vous avez des idées et vous avez des propositions تنساوش باش تخليهم لي sous forme de commentaires et à la prochaine. سلامة.